अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तमाम दोस्त के साथ तीसरी रहन अल्लाह तबारक व तआला तमाम शाद आबाद फरमाई दो। दोस्तों ने गुजारिश है मुझे यूट्यूब चैनल पे है मुदस्सिर क़िरात यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट करना। जितनी वीडियो हैं मुझे यूट्यूब चैनल पे सब वीडियो फिर है आखिर की मुतंदा दोस्तों को शेयर करना। अल्लाह तबारक व तआला तमाम बरकत होला सभी दोस्तों को। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا
وبشر